السلام عليكم أم عمر. من المفروض نعمل لك هذا الفيديو من وسط مدينة جيجل، ولكن للأسف نسيت. معليش، أنا نعمل لك الفيديو هذا، الخرجة تاع جيجل، la sortie de جيجل vers Constantine، quelques minutes، نعمل لك بعض الدقائق كهداية الإخوة اللي راهم في الشاط واللي راهم يطلعوا للمنصة، يعني بدون استثناء، كل واحد اسم اسم، بندونة، مختار، أبو أسماء، فريد، كمال، سميرة، كل الكل نهدي لهم هذا الفيديو. ولكن للأسف أم عمر، شوفي كيف تعملي لي le montage وهديه للجماعة اللي راهم في القناة تاعك. هنا الأمطار غزيرة والوقت الليل وكاين بزاف السيارات هنايا، الطريق يعني مكتظة بالسيارات والشاحنات، يعني من صعب الإنسان أن يعمل فيديو وهو يسوق في السيارة، وهو يقود في السيارة. هما عاملين مونتاج وشوفي اللقطات اللي يكونوا bien، يكونوا ملاح، وحطيهم في الفيديو كهداية لكل أصدقائي في الشات واللي في القناة بدون استثناء.